تكونوا بخير وعلى خير وفي صحه جيده. معكم نسمه من قناه نسب بي. قبل ما نبدا الفيديو ديال اليوم بغيت نشكركم كاملين واحد على التعاليق الزوينه اللي كتخليو ليا. هذا الشيء كيزيد يفرحني وكيخليني نزيد للقدام، وكنتمنى لكم فرجه ممتعه ونبداو في الفيديو ديال اليوم. الوغ في هذا الفيديو جبت لكم مشروب القهوه البارده او كافي غلاسي. بما اننا في فصل الصيف، هذا المشروب انا متاكده غيعجب بزاف منكم، وخصوصا اننا غنصايبوه على طريقه المقاهي. الوغ نبداو في مقادير القهوه الاولى اللي سميتها دالغونا كافي. هاد القهوه ديال دالغونا شفتها دايره البوز بزاف مواقع التواصل الاجتماعي، وجربتها وعجبتني وقلت علاش لا ما نشاركهاش معكم. الوغ ندوزو المقادير على بركه الله. عندنا مكعبات الثلج، وعندنا سنيده سكر خشن، وعندنا قهوه سريعه الذوبان. تقدروا ديروا نسكافيه، تقدروا ديروا اي نوع ديال القهوه يكون سريعه الذوبان. وعندنا كوب ديال الحليب يكون بارد، وغادي نحتاجوا الماء كيبقى على حساب القهوه. والسنيده الا درنا معلقه من السنيده والقهوه غنديروا معلقه ديال الماء. الا درنا 2 معالق ديال السكر والقهوه غنديروا 2 معالق ديال الماء. الوغ نبداو في طريقه التحضير على بركه الله. الوغ من بعد ما طربت السنيده ديالنا والقهوه ديالنا، حصلنا على كريمه بحال هكا. دابا غادي نجيبوا الكاس اللي غنحطوا فيه المشروب ديالنا. غادي نجيبوا المكعبات ديال الثلج، وغنزيدوا عليهم الحليب ديالنا، وغنزيدوا عليهم لاكريم ديالنا. شتي كي كتجي القوام ديالها. وبالنسبه للاكريم ديك لاموس اللي صاي، هاد لاموس اللي صايب تقدروا تصايبوا منها بزاف وتحتفظوا بها في البراد وفي الثلاجه. والسكر كيبقى على حسب الذوق. اللي كتعجبو القهوه مسوسه راه ما يكثرش من السكر. انا بالنسبه ليا اسهل قهوه بارده هي هاد دالغونا. ما فيهاش تعقيدات بزاف وما فيهاش لي زانغريديون بزاف، اللي تقدري توجديها فرا مشات عين. كيف ما كتشوفوا القهوه ديالنا جات على هذا الشكل. بطبيعه الحال كنحركوا شويه. كما قلت لكم اللي بغى يزيد السنيده كيزيد، اللي بغاها مسوسه كيشربها هكا. انا من الافضل كنفضلها تكون مسوسه. القهوه ديالنا الاولى وجدات. نجيبوا المقادير ديال النوع ديالنا الثاني وهنا معكم. والان غندوزو للقهوه الثانيه اللي هي قهوه الموكا، واللي كنحتاجو فيها ديما كوب من الحليب، كاس ديال الحليب،
قطع ديال الشوكولات هادو اختياريين، تقدروا تزيدوهم تقدروا ما تزيدوهمش. ديما قهوه سريعه الذوبان، سنيده او سكر خشن، مكعبات الثلج، صوص كراميل، وبودره الكاكاو، ولا كريم شونتيي للتزيين. ندوزو لطريقه التحضير على بركه الله. الوغ طريقه تحضير هاد قهوه الموكا، كنحتاجو بعدا الخلاط الكهربائي، كنزيدو فيه مكعبات الثلج، كنزيدو كوب ديال الحليب، وكنزيدو معلقه صغيره ديال قهوه سريعه الذوبان، وكنزيدو معلقه صغيره ديال السنيده، وكنزيدو 2 معالق ديال الكاكاو، وكنزيدو قطع من الشوكولا. الوغ نخلط الخليط ونرجع لكم. الوغ من بعد ما خلطت الخليط ديالي في الميكسور، غادي نزوقو شويه الكويس. انا قلت غنزوقو بالكراميل بحال هاد الطريقه عشوائيه وصافي. وغنخويو الخليط ديالنا، ومن بعد ما طربت لا كريم شونتيي ديالنا، هذه كتبقى اختياريه للتزيين. بعد بغيتو تزيدو الفيرميسيل كتزيدوه، انا ما بقاش ليا. تقدروا ديروا اي حاجه تزوقوا بها، كله الاختيار ديالو. دونك الكويس ديالنا د القهوه ها هو وجد. ندوزو المقادير القهوه الثالثه. الوغ القهوه الثالثه اللي سميتها كراميل فرابوتشينو، المقادير اللي كنحتاجو فيها هو كاس ديال الحليب، ومكعبات ديال الثلج، ومعلقه كبيره ديال القهوه، وجوج معالق ديال صوص كراميل، وسكر حسب الرغبه، ولا كريم شونتي حسب الرغبه حتى هي للتزيين. الوغ ندوزو للطريقه على بركه الله. الطريقه تقريبا بحالها بحال الاولى. اللي زايد في هذه هو اننا كنزيدو 2 معالق ديال الكراميل، ما كنديروش للتزيين، كنزيدوه في الخليط. يعني نبداو نصبوا الحليب ديالنا، نزيدو عليهم مكعبات الثلج، نزيدو معلقه اولا 2 معالق صغار يا معلقه كبيره ديال السكر، وهنا 2 معالق صغار اولا معلقه كبيره ديال قهوه سريعه الذوبان، وهنا 2 معالق كبارين ديال الكراميل. عفوا شدو هادشي. خويا نيشان هكا.
في الاخير اللي كيبغي يزيد الكراميل بزاف على حسب الرغبه، يعني ماشي ضروري تقيدوا بلي دوز اللي كنعطيكم انا. حتى السكر نفس المشكل، السكر على حساب كل واحد وكي كيبغي القهوه، واش حلوه واش مسوسه. الوغ نحركوا المقادير ونرجع لكم. كيف ما كتشوفوا الفرابوتشينو ديالنا ها هو وجد. صبيت الخليط في الكاس ديالي وزينته بلا كريم شونتيي وشويه ديال لاصوص كراميل. نتمنى يكون الفيديو ديال اليوم عجبكم، وما تنساوش انكم تبارطاجيو الفيديو مع اصحابكم ومع احبابكم باش العائله ديالنا تزيد تكبر. ونتمنى انني كنت خفيفه ظريفه على قلوبكم. تهلاو في راسكم الى الوصفه الجايه ان شاء الله. شكرا.